Hello my dear students. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الأحساب برايمري 4 في الفاينل ريفيجن الخاصة بالماث. معاكم مستر سيد عبد الرحمن. إن شاء الله هنعمل النهاردة ريفيجن كاملة على كل الماث الخاص بالسكند ترم. الشيت ده عبارة عن كويشن بانك لأي كويشن أنت ممكن تلاقيه في أي إكزام أو لأي موديل. الشيت ده هو كفايه يكفي قوي ان انت تحله، هتلاقي نفسك بتحل اي موديل يجي لك ان شاء الله. طيب الشيت ده هتلاقيه فين؟ هتلاقيه في صندوق الوصف تحت الفيديو، وكمان تقدر تلاقيه في قناه التليجرام. طيب الشيت ده اول حاجه هنبدا فيه هي الريفيجن الموجوده في الشيت، ودي هتلاقيها في بيج نمبر 14. اول حاجه هنا انا مديك شويه كي كده تساعدك زي ده، ان انا بقول لك هنا في حاجه اسمها proper fraction اللي هو any fraction its numerator is less than its denominator. طيب انما في عندك improper fraction اللي هو النumerator بتاعتك هتلاقيها greater than or equal its denominator. طيب عندنا كمان الميكسد نمبر. الميكسد نمبر هو any number made up from whole number and proper fraction، يعني عبارة عن whole number و proper fraction. طيب ايه تاني موجود عندنا في البيج ديت؟ محتاجين كمان نفتكر كده حاجات في الجيومتري، ان انا بعرف ان في حاجة اسمها line او straight line اللي هو has no starting and no ending point، ده شكل اللاين. في كمان عندنا اللاين segment اللي هو has starting and ending point، يعني has two end points، ونقدر نقول BC or CP. وكمان في ray اللي هو بيبقى has starting بس no ending point، أو has one end point اللي هي دي بسميها one end point اللي هي start، دي بالنسبة لي هي الستارت، فده بقول عليه ray. في كمان محتاج تبقى فاكر البارallel لاينز، ده الفيجر بتاع البارallel، ده الفيجر بتاع الانترسكتنج، وهنا الفيجر بتاع البيربنديكولار اللي هو make right angle، واللي هو ممكن نقول عليه كاكزامبل letter L، افتكروا دايما بletter L. طيب في كمان محتاج تفتكر الانجل، ده الفيجر of angle، والانجل هنا هي formed from two rays have the same end points، عندها نفس ال two end points. طيب فهنا the common end point is called vertex، البرولر بتاعتها is called vertices. عندنا كمان السايدز بتاعتهم بسميهم rays، الري بسميهم sides، هم السايدز of angle. النيم of angle، لو انا حابب اقول النيم بتاعت الانجل فبقول الفيرتكس بحطها في الميدل، وبعدين ال two letters بعمل one of them in a right side والanother in left side، فبقول BAC or CAB، ممكن نقول A بس اللي هي الفيرتكس. طيب ايه كمان عندنا في الانجل؟ عندنا البروتراكتور، ده عشان نقدر نعمل ميجرنج للانجل، النيم بتاعه اسمه ايه؟ بروتراكتور. بروتراكتور ممكن يسألني يقول لي we can use space to measure angle، we use what? protractor. طيب الانجل بتاعتي اللي هي السيركل، الميجر بتاع السيركل 360. السيركل بخلي بالي فيه عندي kind، في acute angle، وفي right angle، وفي obtuse angle، وفي straight angle. الاكيوت angle هي between 0 and 90، الرايت angle هي mob equal 90، ودي عبارة عن quarter من السيركل. الobtuse angle هي between 90 and 180، والstraight angle هي equals 180، ودي هي عبارة عن الهاف of circle. طيب كمان ممكن يسألني في الانجلز في الكلوك نفسها. الكلوك هنا الستارتنج هي الزيرو، 30 40 90 120 150 180 220 240 270 300 330 و 360. وهنا هنقف بوينت بس كده، نقف لحظة. لو أنا حطيت ال 2 hands بتاعت الكلوك عند ال 12
وعند مثلا ال 3. يبقى التايم بتاعي، يبقى الانجل بتاعتي تبقى ب 90. خلي بالك بقى ان انا ممكن اخلي الهاند دي هخليها هنا كده، فبقت بالنسبه لي دي مش 30، بقت 0. يبقى هنا 0 30 60، يبقى الانجل هنا بقت 60 ديجري. اوكي، يبقى بعمل الستارتنج هي الزيرو، وببدا بعمل كاونت 30 60 90 120 to 360 زي ما هيقابلنا في الاكزامبل دلوقتي. طيب في ايه تاني عندنا؟ في عندنا التايبس اوف تراينجل. في عندنا التايبس اوف تراينجل according to their sides، اللي هو equilateral triangle اللي هو all sides are same. عندنا الايسوسيلس تراينجل، وخلي بالك بص الايسوسيلس شكله عامل ازاي، ان بيكون عندك two sides are equal. في السكالين تراينجل اللي هو no sides are same. بعد كده عندنا التايبس اوف triangle according to their angles. في right angle اللي هو has one right. في الاكيوت angle اللي هو has three angles are acute. والobtuse angle اللي هو في one obtuse. لو خدت بالك في right angle هتلاقي في عنده one right with two acute، والاكيوت هتلاقي فيه 3 acute angle. في الobtuse هتلاقي فيه 1 obtuse وفي 2 acute angle. عشان كده بنقول ان any triangle has at least 2 acute angle. فأي triangle has at least 2 acute angle. طيب عندنا ايه تاني في الماث؟ في السكند تيرم عندنا البوليجونز. وفي البوليجونز هنا خدنا الباراليلوجرام، وعرفنا ان ده الفيجر اوف باراليلوجرام. والباراليلوجرام is a quadrilateral with both pair of opposite sides parallel and equal in length. ممكن نقول هنا نخلي بالنا عشان ممكن دي يسألني فيها كتير قوي. It's a quadrilateral with two pairs parallel sides. يبقى two pairs parallel sides. اوكي تمام. عندنا كمان الريكتانجل. الريكتانجل is a parallelogram with four right angle. خلي بالك عشان الديفينيشنز دي هتجيلي يا اما في الكومبليت او التشوز. الرومبس is a parallelogram with all sides are same او are equal. السكوير يبقى عنده two condition، عشان كده حطيت السكوير هنا في الميدل ما بين الرومبس والريكتانجل. is a rectangle with all sides are same، او ممكن اقول is a rhombus with four right angles، او ممكن اقول is a parallelogram with four right angles and all sides are same. اما الترابيزيوم او ساعات بنقول عليه trapezoid is a quadrilateral with only one pair of parallel sides. Only one pair of parallel sides. One pair of parallel sides. ده كده بالنسبة لك هو السمري بتاع الماث الخاص بيك. طيب بعد ما انت حفظت دول وراجعت عليهم، تعالى بقى نحل مع بعض. Question number 1. Choose the correct answer. Number 1. 1 over 7 plus 1 over 7 plus 1 over 7 plus 1 over 7. طبعا هنا الدينامينيتورز are same، فانا هعمل the same denominator 7، هعمل 1 plus 1 plus 1 plus 1 يبقى equals 4. يبقى هنا letter C. Number 2. قول لي هنا the model which represent 3 over 4 is. أنا هنا عاوز الموديل اللي بيقول لي ده عندك 3 over 4. فهلاقي هنا في letter A إن أنا عندي circle. الcircle دي is divided into 4 parts بس only one part is shadowed. يبقى ده 1 over 4، يبقى ده ما ينفعش. Number B هلاقي فيه برضو البار ده عبارة عن 4 parts وال 2 parts دول هما ال colored، يبقى ده 2 over 4، يبقى برضو ده wrong. Letter C هلاقي فيه هنا عندي 1 2 3 4 5 6، يبقى هنا الدينامينيتور بتاعي 6 وهنا 3 parts، يبقى ده برضو wrong. Letter D هلاقي فيه هنا عندي الموديل ده هو formed from 4 parts والshadowed part هما 3، يبقى هي دي ال correct answer. اوكي؟ طيب تعال نشوف question number 3.
which of the following is not a unit fraction. أنا مش عاوز يكون unit fraction. يعني إيه يا مستر unit fraction؟ Any fraction its numerator is 1. يبقى unit fraction is any fraction its numerator is 1. طيب فأنا هنا لقيت إن ده ده unit fraction. طب ده unit fraction وده كمان unit fraction. أما letter B is not unit fraction. وهو بيقول لي which of the following is not. لازم نقرا الكويشن كويس قوي. هو مش عاوز اللي not fraction unit fraction. طيب number 4 which of the following is a mixed number. أنا عاوز يكون mixed number. وإحنا اتفقنا لسه قايلين في الريفيجن إن الميكسد number formed from whole and improper fraction. فده يا مستر proper بس. لا. طب وده improper. letter C هلاقيها whole و proper fraction يبقى هي letter C. طيب number 5 هنا بقى أنا عندي mixed number عاوز أعمل له convert to improper fraction. عشان نعمل convert فبعمل drop down للدينامينيتور اللي هي ال 5 وأعمل 5 times ال 7 يبقى 35. 35 هعملها plus ال 1 يبقى 36. يبقى أنا عندي 36 over ال 5. number 6 2 over 3 ده fraction. طب يا ترى الفراكشن ده proper ولا improper؟ ده proper. ليه؟ عشان ده يا مستر numerator is less than denominator. يبقى هنا ده proper fraction. اوكي؟ تمام. تعال نشوف number 7. في number 7 5 over 2 ده 5 over 2 ده برضه fraction بس الفراكشن ده numerator greater than its denominator. يبقى ده improper fraction. يبقى خلي بالي مين البروبر ومين الامبروبر fraction. طيب تعال نشوف next page. في number 2 أو number 8 بيقول لي 3 plus 2 over 5 plus 1 plus 1 over 5. أول حاجة أنا عندي whole فبعمل plus للholes 3 plus 1 يبقى 4. بعد كده هعمل drop down للفراكشن الدينامينيتورز same 5 هعمل plus للنumerator 2 plus 1 يبقى هنا 3 يبقى 4 3 over 5. number 9 7 4 over 7 minus 3 3 over 7. أول حاجة نعملها نعمل minus للwhole number 7 minus 3 يبقى 4. هعمل drop down للدينامينيتور يبقى 4 minus 3 it will be 1 يبقى 4 1 over 7. letter number 10. في number 10 بيقول لي 13 over 7 و 13 over 5. أنا هنا عاوز أعمل compare. خلي بالك في عندك 3 points في الcomparing ما بين الفراكشنز. أول point تلاقي النumerator same يبقى ال smallest denominator is greatest fraction. تاني if numerator same if numerators are same then the smallest denominator is greatest fraction. دي number 1. number 2 if denominators are same then the greatest numerator is greatest fraction. دي number 2. يبقى if the denominators are same then greatest numerator is greatest fraction. number 3 if numerators and also denominators are different what should we do؟ هنعمل حاجة اسمها scissor أو cross multiplication. زي إن أنا يكون عندي 1 over 2 و 2 over 3. هنا numerators are different و denominators are different. فهنعمل cross multiplication يبقى 2 times 2 4 و 3 times 1 3 يبقى ال greatest هي ال 4. أما ال second case إن أنا قلت لك 1 over 5 وهنا 3 over 5. فالدينامينيتورز are same يبقى ال greatest هو ال 3 عشان ده النumerator greatest في النumerator is greatest fraction. اوكي؟ طيب number 11 5 minus 2 1 over 5. خلي بالك عشان كتير قوي مننا بنغلط في number 11 دي. لو انا قلت لك 5 plus 2 1 over 5 هتعمل ال 5 plus 2 يبقى 7 1 over 5. ده فين يا مستر؟ في البلس. فين تاني؟ في البلس. اما في الماينس ما ينفعش تعمل 5 minus 2. انا بعمل take 1 from 5 بعمل borrow 1 from 5 يبقى ال 5 becomes 4.
ال 1 I borrowed it make in form fraction. الدينامينيتورز هنا 5 يبقى هعمل 5 over 5 minus 2 1 over 5. نبدأ بقى نعمل minus 4 minus 2 يبقى 2 والدينامينيتور 5 ال 5 minus ال 1 يبقى هنا 4 يبقى 2 4 over ال 5. يبقى لو هي بلس نقدر نعمل الهول بلس الهول. اما لو ماينس بعمل borrow من الهول number. Number 12 3 over 7 is equivalent to انا هنا عاوز الايكوال ل 3 over ال 7. طب ال 3 هشوف النمريتور بتاعت each choose من هنا. ال 3 becomes 6 يبقى ال 3 عملت times 2 يبقى should be 7 times 2. 2 times 7 14 not 21 يبقى دي wrong بالنسبة لي. يبقى هنا letter A دي بالنسبة لي هي wrong. طب 3 becomes 9 يبقى 3 times 3 يبقى should be make times 3 in denominator. 3 times 7 21 not 14 يبقى دي wrong. طيب ناخد برضو يا مستر letter C. 3 becomes 9 يبقى عملنا times 3 يبقى هنعمل times 3 in denominator. 3 times 7 21 yes. يبقى انا ببدأ هعمل التشوز بتاعت each one. هبدأ اجرب كده ان انا 3 becomes 6 يبقى عملت times 2 بعد كده 3 times becomes 9 يبقى عملت times 3 and so on. طيب number 13 انا هنا عندي 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3. دي اول حاجه خدناها يا مستر. انت قلت لي نعمل 3 ونعمل 1 plus 1 plus 1 plus 1 يبقى 4 over 3. اقول لك جود بس انا ادور عليها هنا مش لاقيها. ليه؟ لان هو هنا كانه بالظبط بيقول لي اعمل ال 4 times 1 over 3. فال 4 times 1 over 3 انا بعمل repeated الفراكشن 1 over 3. اوكي؟ يبقى ال 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 برضو another answer بتاعتها ان انا بعمل ال 4 times ال 1 over ال 3. number 14 هنا بقى خدنا الديسيمال بوينت او الديسيمال نمبر 0.06. ايه ده؟ نعمل ايه؟ بكتب ال 6 الاول وبعدين الدينامينيتور بتاعي ال 6 هنا البوينت بتاعتي after 2 digit يبقى after over ال 100. يبقى فين هنا؟ ادي letter C. number 15 the place value of digit 8. انا عاوز ال place value. طيب ادي البوينت بتاعتي ما تلخبطش كده ونراجع عليها تاني. البوينت بتاعتي ده بالنسبه لي هو الديسيمال بارت وده هو الهول بارت. فالهول بارت starting by ones and then tens. اما الديسيمال بارت starting here before decimal ده tenth th. اما ال 8 هي 100th. اوكي فانا هنا عاوز البليس فاليو اوف 8 يبقى هي ايه 100. اوكي طيب number 16 the value of digit 5. انا هنا عاوز الفاليو بتاعت الديجيت 5. ال 5 دي is what is a tenth يبقى it should be put in 0.5 يبقى عشان هي tenth فعملتها 0.5. لو هي 100 يبقى 0.05 ده ال hundredths فيبقى letter A. طيب number 17 47 hundredths. In the first put 47. Hundredths means put decimal point after 2 digits. يبقى هعمل count from right side 1 2 and then put decimal point and put 0 in a hole. طب مستر لو انا قلت يا مستر كده 47 tenths يبقى البوينت after 1 digit يبقى المفروض الانسر بتاعتي تبقى 4.7. ده لو قلت ايه tenths يبقى هنا 0.47. number 18 2 ones and 3 tenths يبقى ال 2 هنا 1 and 3 tenths يبقى ال 3 في ال tenths هنا يبقى 2.3. number 19 17 tenths 17 ايه tenths. اول حاجه اعمل 17. خلي بالك انا بقول لك 17 مش 70. دي 70 اما دي 70. اوكي عشان في ناس كتير قوي بتتلخبط ما بين ال 17 وال 70. 17 tenths يبقى البوينت افتر 1 digit
يبقى 1.7. Number 20 احنا خدنا representing data. The opposite graph shows الجراف اللي قدامك ده يا ترى pictograph؟ لا ده مش pictograph. يعني ايه pictograph؟ ان انا الاقي فوتوز كده، ان الاقي سمايل فيس مثلا. طب line plot ان الاقي line وعليه cross، ده اللاين بلوت. بار جراف ان الاقي ده كده بس، كل بار يبقى لوحده، ده البار جراف. طب الدبل بار هو ده الدبل بار جراف، ان يكون 2 بارز بس يكونوا زي كانهم 1 بار. اوكي طيب نمبر 21 8 over 10 equal 4 over space. ال 8 becomes 4. ايه ده؟ يعني عملنا divided. 8 divide by what to be 4؟ 8 divide by 2. يبقى ال 10 divide by 2. 10 divide by 2 it will be 5. Number 22 the model which represent 5 over 6. انا عاوز الموديل اللي بيقول لي ده 5 over 6. اول حاجه ما تتعبش نفسك تدور على البار او الموديل اللي يكون divided 2 into 2 6 parts. فانا عندي 1 2 3 4 5. لا يبقى ده wrong يا مستر. طب ده 1 2 3 4 برضه ده wrong. طب ده يا مستر 1 2 3 4 5 6. ايوه ده 6. يبقى عنده 5 parts colored. ده 5 parts colored. يبقى ده 5 over 6. Next page. The name of the opposite figure. يا ترى الفيجر ده احنا قلنا ده اسمه ايه؟ ده اسمه ray عشان فيه one arrow from one side. طب الray ده بقى ده فيه ray هنا وفيه ray هنا. انهي ray بقى فيهم؟ خلي بالك بقى. دي هي الستارتنج، يبقى تقول A B ray. اما لو كان ray كده وكان حاطط هنا ال B وهنا ال A فيبقى ده B A ray. يبقى نخلي بالي هي مين الستارتنج بالنسبه لي في الray. طيب the opposite two lines are ال two lines دول are what؟ are parallel. good. Number 25 3 2 over 10 equals 3 space over 100. ايه ده؟ ال 3 is still 3. ال 10 becomes what؟ 100. يعني عمل add 0. طالما عملت add 0 في الدينومينيتور اعمل add 0 في النوميريتور، يبقى هنا 20. Number 26 which of the following figures shows a line of symmetry. يعني ايه line of symmetry؟ يعني بعمل الشيب divided into two equal parts. طب لو انا بصيت على letter A هتلاقي هنا البارت ده not same the down part. برضه في letter B السيركل دي اللاين ده ما عملتلهاش divide ل two equal parts. اما letter C الشيب اللي قدامي ده اتعمل له divided into two equal parts. Number 27 all the following figures show line of symmetry except. كل الشيبس اللي قدامي دي هي line of symmetry except one. مين بقى؟ قال لي ده كده line of symmetry. ال B line of symmetry. ال D line of symmetry. اما ال C not line of symmetry. ايه ده ليه؟ عشان الريكتانجل all sides are not equal. يبقى ما ينفعش هنا نيجي في الريكتانجل نعمل اللاين اوف سيمتري يا هنا او هنا. اللاين اوف سيمتري اوف ريكتانجل بيكون يا كده او كده. هو ده اللاين اوف سيمتري بتاع الريكتانجل. اما ده مش لاين اوف سيمتري، فهو هنا عاوز اللي مش لاين اوف سيمتري، هو بيقول لي except. اوكي تمام. which of the following shows right angle. انا عاوز right angle. دي يا مستر؟ لا دي acute. دي بي right angle عشان عامله لي هنا L letter L. انما دي obtuse angle. طب دي ديت ده ray. جميل جدا. تعال نشوف 2 over 7 و 6 over 7. فاكرين الكومبيرنج؟ ايوه يا مستر ده هنا الدينومينيتورز are same. يبقى ال greatest denominator هو ال greatest fraction. good. طب the opposite figure is named as. الفيجر اللي قدامي ده ده كده يا مستر اسمه line او straight line. طب ممكن نقول عليه بقى ايه؟ يا اما نقول A B straight line او B A straight line in any way. طب فين ال A B straight line؟ اهو C.
Okay? Number 31. The quadrilateral that has equal sides with 4 right angles. مين اللي عنده 2 condition؟ equal sides و 4 right angle. ده السكوير الطماع بتاعنا. طب a parallelogram has 4 right angles؟ لا طبعا ده الريكتانجل. 4 equal sides؟ لا طبعا ده كده الرامبس. 1 pair of parallel sides؟ لا ده الترابيزيا يا مستر. 2 pairs of parallel sides؟ yes هما ده الباراليلوجرام. Number 33. A space has a very measuring angles with only one pair of parallel sides. تاني كده has a very measuring angles with only one pair of parallel sides. مين اللي عنده one pair؟ الترابيزيا. Okay? The equilateral triangle. equilateral has all sides are same. يبقى عنده كام sides equal؟ 3 sides. Number 35. Space is the same point as 0 degree. After half of full rotation. فاكرين كده الهاف سيركل؟ الهاف سيركل كانت 180. يبقى الريفيجن. Number 35. Space is the same point as 0 degree after half of one full rotation. فاكرين الهاف روتيشن لما قلنا كده ان انا بعمل هاف يبقى الانجل بتاعتي ب 180 degree. عشان كده قلت لكم ان السمري ده مهم جدا جدا جدا. طيب number 36. Which of the following figures shows a quarter of full rotation؟ فين الكورتر of full rotation؟ excellent. C. يبقى البوينتس دي كلها هتلاقيها فين؟ في السمري اللي هو اخر بيجز في الشيت ده. مهم جدا جدا جدا. The opposite two lines are. الopposite two lines are what؟ perpendicular يا مستر. طيب number 38. 5 plus 0.02 plus 0.1 equals. ايه ده؟ ده كده عامل expanded form. يبقى هو عاوز الستاندرد فورم. يبقى انا بحط كده الهول نمبر 5 بلس فين التنث هنا اللي هو ال1 ال100 هنا اللي هي ال2. يبقى 5.12. Number 39. Space angle is smaller than right angle. مين اللي smaller than right angle؟ الacute angle. The angle which measured 120 shows a fraction. مين الانجل اللي الميجر بتاعتها ب 120؟ تعالى كده اقول لك يا مستر لو انت جيت عملت السيركل بتاعتك اهو انا هستخدم السيركل دي ادي 0 وادي 30 60 90 وادي 120. يبقى الفيجر بتاعي هيبقى عامل كده. ده كده يا مستر 1 over 3 ولا 2 over 3 ولا 3 over 4 ولا 1 over 2؟ لسه مش عارف. طب نعمل ايه؟ قال لي بسيطة جدا. اعمل 120 over 360. 120 over ايه؟ over ال 360. كنسل الزيرو مع الزيرو بقى عندك 12 over 36. اعمل divide by 4 و divide by 4 او divide by 12 و divide by 12 يطلع معايا ب 1 over ال 3 يبقى third. يبقى ال 120 shows as a fraction اللي هو ال 1 over 3. Number 41. يا ترى الانجل بتاعت البارت ده هتبقى represent what؟ 30 or 60 or 90 or 120؟ طبعا هنا ب 90. Which of the following figures shows the other half of the shape؟ يا ترى الشيب ده other half second half الناحية التانية هيكون عامل ازاي؟ اهو هو نفس الشيب ده بس في الليفت سايد. اوعى تاخد بيكون نفس الشيب ده، لا انا باخده فين؟ في الليفت سايد. Number 43. 5.16
equal 5 plus 0.06 plus 1. هو هنا عمل expanded form فاوريدي هو كتب لي ال 5 وكتب لي ال 6 ففاضل مين؟ ال 10 اللي هي ال 1 يبقى 0.1. next page. the value of the digit 0. اول لما اقول لك الفاليو بتاعت الزيرو تبقى بزيرو. مش مشكله بقى عندي الزيرو دي فين. يبقى لو عاوز الفاليو بتاعت الديجيت 0 تبقى equal 0. which is an obtuse angle in the opposite figure. فين هنا ال obtuse angle؟ ادي ال obtuse angle. ده كده شكل ال obtuse angle. طب يا ترى بقى النيم بتاعها؟ يا ترى YXZ ولا XZY ولا YZX ولا XYZ؟ عشان ما تلخبطش نفسك انت دي ال obtuse angle. عاملها around what؟ حوالين مين؟ حوالين الواي. حط الواي في الميدل. يبقى الاكس والزد في another sides. يبقى اكس here وزد here او زد here واكس here. بس اهم حاجه تكون الواي هي فين؟ في الميدل. فانا بقى هشوف يا ترى اكس واي زد موجوده؟ اكس واي زد اهي. طبعا مش هيديني زد واي اكس. لو انا دورت كده مش هلاقي زد واي اكس. طيب number 47. 7 over 12 is closer to the benchmark fraction. يا ترى ال 1 ولا هاف ولا كورتر ولا زيرو؟ أول حاجة كنسل الكورتر، ما ينفعش كورتر، لأن البنش مارك بتاعتك يا زيرو يا هاف يا 1. طب أنا أعرف منين؟ أول حاجة اعمل لاين بتاعك كده. اللاين بتاعي ده هعمل له count to 12 يبقى 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ال 12 دي يبقى 12 over 12 يعني ده ب 1. وهنا الزيرو ده زيرو يبقى 1 over 12 2 over 12 3 over 12 4 over 12 5 over 12 6 over 12 اللي هي الهاف لأن ال 6 هي هاف 12 7 over 12 8 over 12 9 over 12 10 over 12 11 over 12. ادي انا عاوز 7 over 12 دي. يا ترى ال 7 over 12 دي كده يا مستر هي نيرست للزيرو ولا للهاف ولا لل1؟ ده هنا يا مستر نيرست او كلوزر للهاف. يبقى الانسر بتاعتي ايه؟ هاف. اوكي؟ ده كده بالنسبه لك هو البنش مارك. عرفت تعمل بنش مارك ازاي؟ يا بتعمل نمبر لاين وبتبدا تعمل count according to the number of denominator. Okay? To compare between a rainfall in the deserts of Africa in the 2 years 2020 and 2022 we use. عشان تعمل compare ما بين data compare between data يبقى أنا كده بعمل using ل double bar graph. تاني يبقى عشان أقدر أعمل compare between data بعمل using مين؟ لدبل بار جراف. طيب امال يا ترى اللاين بلوت؟ قال لي لا اللاين بلوت بعمل using in number to express about number. زي مثلا اقول لك السايز اوف شوز اللينث الهايت الويت. ده كده طالما في number يبقى انا بعمل representing data دي by using line plot. يبقى the number which is the almost repeated is. يا ترى مين ال almost repeated؟ ال most repeated هنا. أنا عاوز the most repeated هنا. ال most repeated يعني ال highest هنا. يبقى هنا ده ال highest يبقى 6 and 1 over 3. هو ده ال most repeated. Number 49. Which choice shows the fractions in descending order؟ أنا هنا عاوز descending order. أنا مش هعمل دول descending. انا بقول لك مين في دول اللي معمول له descending order. اوكي؟ فانا هنا هشوف الدينامينيتور سيم. يبقى النيميريتور سيم يبقى الدينامينيتور الجريتست هو السمولست دينامينيتور السمولست فراكشن. يبقى هنا 10 9 7 5 3 يبقى هنا كده معمول له ايه؟ ايه يا مستر؟ ده كده معمول له ascending. ليه يا مستر؟ لأن أنا أخدت من الجريتست للسمولست في الدينامينيتور. يبقى الجريتست دينامينيتور هو السمولست فراكشن.
يبقى ده كده ascending order. 10 بوينت دي طالما النيميريتور سيم يبقى السمولست denominator هو الجريتست fraction والجريتست denominator is smallest fraction فده greatest يبقى ده كده ascending. تعال نشوف letter B. ادي 3 3 3 3 3 برضه the same numerator. طب يا ترى بعمل لهم ascending؟ ده 5 7 9 10 3. لا ده كده مش بعمل لهم arrange يبقى ما ينفعش. تعال letter C. برضه هنا يا مستر النيميريتور سيم. طب يا ترى بعمل لهم rearrange او order؟ 3 5 7 9 10. طب يا ترى بقى ده ascending ولا descending؟ لا ده كده descending. ليه؟ عشان ال smallest denominator is greatest fraction. Number 50. Which of the following is not true؟ يعني مش correct. ال 5 becomes 1 يعني عملنا divide. Divide by what؟ Divide by 5. 15 divide by 5 3. ايه ده يبقى دي true. طيب 1 becomes 3 يبقى عملنا times 3 يبقى ال 6 عملت لها times 3. 3 times 6 18 برضه دي true. 7 becomes 8 هو ينفع ال 7 becomes 8؟ لا طبعا يبقى دي هي اللي not true. Number 51. The name of figure اللاين ده هو اسمه ايه؟ قال لي ده اسمه straight line. طب فين ال straight line هنا؟ ايوه هي دي بتاعت ال straight line. اما ده line segment sorry. اما دي straight line دي ray ودي ray. طيب تعال نشوف next. نبدأ بقى في question complete the following. The place value of the 3. أنا هنا عاوز ال place value بتاعت ال 3. أول حاجة نعملها نعمل الزيرو بتاعت الهول وال 3 دي في ال tenths يبقى 0.3 وبكنسل ال hundreds. The opposite two lines are ال two lines دول are parallel. Good. يبقى ال two lines دول parallel. The decimal 3.03 is read as أنا النمبر ده عاوز أعمل له reading فبقول إيه 3 عشان دي كده في الهول البوينت هقول and 3 بس 3 دي فين؟ في ال hundreds يبقى أقول هنا إيه 300 يبقى 3 and 300. Number 4. And space angle is less than right angle. مين ال less than right angle؟ الacute angle. Number 5. 5 tenths and 5 tenths. 5 ايه؟ tenths يعني 50. كوما يبقى في هنا decimal point. 5 tenths يبقى ال 5 في ال tenths. خلي بالك هو بيلخبطني. 5 ايه؟ tenths يعني 50. Number 6. 71 over 100. أول حاجة نعمل drop down ل 71. هنا في الدينامينيتور في 2 0 يبقى البوينت after 2 digit وأعمل decimal point after ال 2 decimal point after 2 digit وأعمل الزيرو في الهول number. Number 7. 5 over 6 plus 2 1 over 6. أول حاجة هعمل plus للهول. 5 plus 2 يبقى 7. هعمل drop down للدينامينيتور و5 plus ال 1 يبقى هنا 6. ايه ده بس 6 over 6 يا مستر تبقى equal 1 يبقى ال 1 whole plus ال 7 يبقى equals 8. اوكي. Number 8. 5 over 10 minus 2 over 10. The denominators are same يبقى put 10. 5 minus 2 it will be 3. The unit form of the number 8.5 is what؟ أنا هنا عاوز اليونت فورم. خلي بالك عشان بنطلع غلط دايما ما بين اليونت فورم والاكسباندد فورم. أنا هنا عاوز اليونت فورم. اليونت فورم إن أنا هعمل 8 whole and 5 tenths. هي دي بالنسبة لي اليونت فورم. 1 over 4 a circle measured what؟ طبعا الكورتر من السيركل هي ب 90 degree. Number 11. The rectangle has space right angles. يا ترى الريكتانجل قلنا عنده كام right angle؟
4 right angle. Number 12. 5 over 8 equals space over 3 equals 5 over 8. ايه ده؟ دي اعملها ازاي يا مستر؟ لو خدت بالك كده هتلاقي ان ال 5 over 8 becomes 5 over 8. ايه ده يعني ما اتغيرتش يا مستر؟ طب اعمل any number times what عشان يديني the same number؟ قال لي times 1. يبقى انا محتاج ان ده يبقى ب 1 يبقى 3 over 3. اوكي؟ Number 13. The value of digit 6. الفاليو بتاعت ال 6. ال 6 هنا tenths يبقى 0.6. Number 14. An space angle is greater than a right angle and less smaller than a straight angle. دي الobtuse angle. الايه؟ الobtuse angle. Okay? Number 15. The space triangle has no equal sides. مين اللي ما عندوش equal sides؟ ده يا مستر الاسكالين triangle. Number 16. The space has 4 equal sides and 4 right angles. مين الطماع؟ The square. Good. Next page. بيقول لي هنا 5 over 8 equals space over 16. ده ال equivalent fraction. ال 5 becomes missing. مش عارف ال 5 becomes what. إنما ال 8 becomes 16. يبقى عملنا times 2. طيب يبقى أنا هعمل times 2 في النumerator. 5 times 2 it will be 10. Number 18. There are space unit fraction that 4 7/10ths. There are space unit fraction. يعني أنا عندي كام unit fraction؟ من ال 7/10ths. ال 7/10ths يعني ال 7 over 10. يا ترى هيطلع لي كده كام unit fraction؟ هيطلع لي 7. ليه؟ لأن لما أعمل 7 over 10 بالunit fraction هيبقى 1 over 10 plus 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 1 over 10. ادي 1 2 3 4 5 6 7. هيطلع لي هنا 7 unit fractions. Number 19. 5 becomes 15. يبقى عملنا times 3. يبقى ال 15 times 3 also. يبقى هعمل 15 times 3. 3 times 5 يبقى هنا 15. 5 and remaining 1. 3 times 1 3 plus 1 يبقى 4. يبقى 45. Number 20. If x over 4 equals 2 over 8, then x equals what? ال x becomes 2. مش عارف. طب ال 4 becomes 8. ال 4 becomes 8 يبقى عملنا times 2. يبقى هنا هنعمل times 2. What times 2 to be 2? 1. Number 21. The opposite figure is space triangle according to their sides. فاكرين لما قلت لكم خلوا بالكم التراينجل الايسوسيلس هتلاقي السايد ده هو ايكوال السايد ده يبقى ده كده isosceles triangle. Isosceles triangle. Number 22. 60.57 equals space plus space plus space in expanded form. لو خدت بالك الأول أنا عاوز أعملها expanded form، ولو خدت بالك برضو أنا هنا عندي 3 spaces بس، يبقى أنا محتاج 3 spaces بس، يبقى أنا هاخد ال 60 ده في الهول، وبعدين ال 5 دي في التنسز يبقى 0.5، بعد كده ال 7 في الهندردز يبقى 0.07. Number 23. 21 over 5 as a mixed number. أنا هنا عاوزها mixed number. يبقى أول حاجة بعمل drop down لل 5. ال 21 divided ال 5. What time 5 equal 21? Nothing. The nearest is 4. 4 times 5 is 20. And the remainder 1. يبقى دايما بشوف ايه اللي times ال denominator يبقى equal ال numerator واشوف ايه ال remainder بتاعي. طيب number 24. 5 and 500ths. ال 5 يبقى ال 5 دي whole plus أو and decimal. 500ths 5 ايه؟ hundredths يبقى 0.05. يبقى 0 في التنثs وال 5 فين؟ في الهندردثs.
25 7 ones and 4 hundredths and 2 tenths. أول حاجة ال 7 في ال ones في الهول وادي البوينت. ال 4 في ال hundredths يبقى دي ال 4 في ال hundredths and 2 tenths يبقى دي 2 في ال tenths. اوكي؟ طيب by using the opposite line plot the number of children whose ages are 10 years old is what؟ يعني بيقول لي شوف اللاين بلوت اللي قدامك ده وتعالى عند ال 10 years اللي هي دي كده وشوف لي في كام children هنا. طبعا في ناس بتغلط تقول 1 2 3 لا شوف الكي الاول. الكي هنا بتقول لك ايه؟ ان الكروس each cross stands for 2 children يبقى ده ب 2 وهنا 2 يبقى كده 4 يبقى الداش دي ب 1 يبقى كده 5 children 5 ايه؟ children. اوكي؟ تمام. Number 26 The square has space right angle. يا ترى السكوير عنده كام right angle؟ 4 right angle. Number 28 0.22 equal space hundredths. أنا عاوزها تبقى equal إيه؟ hundredths. يبقى أنا ال hundredths البوينت after 2 digit يبقى أنا هكتب ال 22. 3 and 22 hundredths. 3 يبقى 3 في الهول. and يبقى decimal point 22 hundredths يبقى 22 in hundreds. Okay? طيب number 5 is number 30. 5 3 over 4 equal space and improper fraction. أنا هنا عاوز أعملها convert ل improper fraction. طيب أول حاجة تعمل إيه؟ هتروح جاي كده تعمل ال denominator 4 و 4 times ال 5 يبقى 20 20 plus L3 يبقى 23. اوكي؟ نقدر نقفل الاساي problem. Question number 1. Write the required forms for the decimal number 2 plus 0.5 plus 0.01. أول حاجة ده كده الاكسباندد فورم فهو عاوز الستاندرد فورم. فهروح أعمل ال 2 في الهول بوينت ال 5 في التنثز ال 1 في الهندردثز. اليونت فورم يبقى أنا هقول 2 whole comma 5 tenths and 1 hundredths أو 100. الوورد فورم يبقى هقول 2 and 50 1 hundredths. Okay? طيب. Question number 2. The following data shows the lengths of some coloring pencils with Rami. Represent this data using a line plot. Then answer the following questions. أول حاجة أنا عندي data دي النمبرز اللي عندي وعاوز أحطها على اللاين بلوت بتاعي. أول حاجة بعمل determine أنا محتاج ال smallest هي ال 4 وال greatest هي ال 5. بعد كده انا عندي كورتر و2 كورترز و3 كورترز يبقى انا هنا عندي 1 كورتر 4 1 كورتر و4 و2 كورتر وبعدين 4 و3 كورترز. هبدا ادور على ال4 في 4 هنا عندي في 4 اهي فانا هعمل لها بكروس. طيب بعد كده ال4 كورتر ادي ال4 كورتر ادي 1 ال4 كورتر ادي 2 في 4 كورتر تاني ادي كده 3 بعد كده 4 2 كورتر ادي 4 2 كورتر ادي 1 4 2 كورتر ادي كده 2 4 3 كورتر ادي 4 3 كورتر ادي 1 4 3 كورتر ادي 2 4 3 كورتر ادي كده 3 4 3 كورتر ادي كده 4 بعد كده ال 5 ادي 1 ادي 2 يبقى الاكس يبقى الكي بتاعي الاكس بتاعتي ريبريزنت وات؟ تريبريزنت 1 بنسل. في واحد تاني مش حابه الكي بتاعه يبقى الكروس تبقى ب 1 تبقى عاوز الكروس تبقى ب 2 فبدل ما يجي عندي ال 4 دي بيعملها كروس يعملها ايه؟ داش. طبعا دي حاجه ترجع لك انت. How many pencils
whose lengths are more than 4/2/4. أنا عاوز اللي أكتر من ال 4/2/4. يبقى كل دول هم اللي more than اللي 4/2/4. يبقى تعمل 1 2 3 4 5 6. يبقى 6 pencil أو أوكي؟ طيب what is the greatest length؟ من ال greatest length؟ ده ال greatest one. يبقى 4 3/4. What is the smallest؟ فين ال smallest؟ اللي هي ال 4. كده عرفنا ازاي نطلع اللاين بلوت وبنعمل answer للكويشن اللي على اللاين بلوت. Number 3. حسام walked 5/10 kilometer. Then he walked another 21/100 kilometer. How long did حسام walk all together؟ لما اقول لك all together او total يبقى انا كده بعمل بلس. يبقى انا هعمل ايه يا شباب؟ بلس ال 5/10 بلس ال 21/100. بس يا مستر دول كده الدينامينيتورز ار نوت سيم. بس نقدر نخلي ان ال 10 تبقى 100. ان انا اعمل هنا اد 0 واعمل هنا اد 0. بقت 50 بلس 21 يبقى equal 71/100. اوكي؟ طيب تعال نشوف next question. Use your ruler to connect the dots to draw a right angle. انا عاوزك تستخدم الدوتس دي عشان تعمل right angle. بس هتستخدم ايه؟ الرولر بتاعتك. يبقى كل اللي هتعمله هتيجي تعمل لاين هنا بالرولر وتعمل كمان لاين هنا كده. بس كده انا عملت ايه؟ الرايت انجل. كده انا عملت درو لمين؟ للرايت انجل واكتب كده تحتيها رايت انجل. طب ده كمان يا مستر عاوزني اعمل درو ريكتانجل. يبقى انا همسك الرولر بتاعتي واروح عامل ريكتانجل. بس خلي بالي ان الريكتانجل ان السايد ده يبقى ايكوال للسايد ده والسايد ده يكون ايكوال للسايد بتاعي ده. يبقى ما يكونش all sides are equal. اوكي؟ يبقى انا كده عملت ايه؟ rectangle فهكتب له هنا rectangle. اوكي؟ طيب تعالى نشوف next question. By using the opposite graph الجراف اللي قدامك ده answer the following question. عاوزك الاول حاجه تعمل لي complete للتيبل ده. خلي بالك اول حاجه لازم تبص عليها الجراف نفسه ده الدبل بار. وفي هنا عندي كي الجيرلز هتلاقيها وايت والبويز هتلاقيها بلو. تمام. فهنا عندي فولي بول وهاند بول وسويمنج وفوتبول والنمبرز بتاعتي 0 2 4 6 8 10 12. فالفولي بول عندي البويز 4 ادي البويز 4 يبقى الجيرلز 2 6 اهي. طب الهاند بول قال لي دول كده كده ايكوال فهنا البويز والجيرلز each one 10. اوكي؟ تمام. بعد كده السويمنج الجيرلز up to 12 البويز up to 8. الفوتبول الجيرلز up to 2 اهو والبويز up to 6. اوكي؟ خلي بالك انا لخبطت حاجه هنا. تعالى بص عليها كده. السويمنج قلنا الجيرلز 12 بس الجيرلز فين؟ داون. يبقى خلي بالي هي الجيرلز دي في التيبل داون ولا اب؟ اوكي؟ طيب how many boys prefer swimming؟ في السويمنج how many boys 8. how many girls prefer volleyball؟ الفوليبول اهيت والجيرلز 6. تمام؟ طيب شوف نمبر 6. order the following fractions in an ascending order. انا عاوزك تعملها لي ايه؟ ascending order. والنمريتورز هما اللي سيم. يبقى انا هنا النمريتورز سيم وعاوز اعمل ascending يبقى هاخد الجريتست denominator. فين الجريتست denominator؟ ده. يبقى اقول 10 2/10 دي نمبر 1 and then
2 over 9 and then 2 over 5 and then 2 over 4 and then 2 over 3. Okay? Number 7. Adam drinks 0.6 liter of juice. Omar drinks 4 over 10 liter of juice. Who drinks more? أنا عاوزك تقول لي مين اللي عمل drinks more بس. مين اللي خد أكتر هنا؟ فآدم drinks 0.6 وعمر drinks 4 over 10 يعني 0.4. فده عمر وهنا آدم. تمام؟ مين بقى اللي عمل drinks more؟ قال لي يا مستر 0.6. يبقى هنا who drinks more؟ آدم. بس كده مش هنعمل أي حاجة تاني؟ لا خلاص. Number 8. Find the result of each of the following. 3 2 over 5 plus 1 4 over 5. أول حاجة أنا بعمل whole plus الwhole. 3 plus 1 يبقى دي 4. وادي الدينامينيتور 5. 4 plus 2 يبقى عندي 6. إيه ده؟ بس ده يا مستر كده improper. يبقى أنا محتاج أعمل convert لل 6 over ال 5. ال 6 over 5 ادي الدينامينيتور يبقى 5. What time 5 يبقى equal nearest to 7 to 6 يبقى ال 1 والريمايندر 1. بس انا اوريدي عندي في الهول 4 يبقى 4 plus 1 يبقى 5 whole and 1 over ال 5. طيب number B. 3 4 over 7 minus 1 3 over 7. هنعمل 3 minus ال 1 يبقى 4 sorry 2. وبعدين نعمل الدينامينيتور 7. 4 minus 3 يبقى 2. اوكي؟ طيب 4 time 1 over 9 يبقى 4 time ال 1. نعمل ال 4 time ال 1 يبقى 4 over ال 9. بس كده مش هنعمل اي حاجه تاني خلاص. هي دي بس كده. طيب 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3. ممكن تعمل ايه؟ ممكن تروح عامل كده 3 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 it will be 5. وممكن تعمل كده كمان 5 time 1 over 3. وممكن تعملها كمان تعمل لها convert. ادي 3 وادي 1 1 times 3 ب 3 يبقى remainder 2. اوكي؟ يبقى انا ممكن اعملها في فورم اللي هو بتاعه الامبروبر، ممكن اعملها تايمز، ممكن اعمل الامبروبر اعمل convert لميكسد نمبر. اوكي؟ تمام. تعال نشوف next page. Use the protractor to measure each of the following angles. أول حاجة أنا عاوزك تستخدم لي البروتراكتور. فهتجيب البروتراكتور بتاعتك أهيت دي كده شكل البروتراكتور. هتروح جاي هنا هتمسك البروتراكتور، عندك هنا في سنتر بتاعت البروتراكتور، هتحطها على السنتر بتاعت أو الفيرتكس بتاعت الأنجل أهو كده. وبعدين هتخلي الزيرو يبقى على اللاين، وهتشوف السكند راي ده ستوب ات وات. فهتلاقي هنا 0 10 20 30 40 وهنا ما عملش ريتش لل 50. ده بقى هنا فين؟ ده هنا افتر ال 45 ب 1 يبقى 46 degree. اوكي؟ طب تعالى نشوف النكست انجل. ادي همسك البروتراكتور بتاعتي، هحط السنتر على الفيرتكس والزيرو يبقى على اللاين، وابدا اعمل كاونت للانجل او الميجر 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90. ما عملتش برضو ريتش لمين؟ لل 100. يبقى هنا 90 91 2 3 4 5 6 7 8 9 يبقى دي 99 degree. اوكي؟ تمام. طيب تعال نشوف draw an angle with measure 115 degree. أول حاجة تعملها تعمل draw للاين، وبعدين تمسك البروتراكتور بتاعتك، تحط البروتراكتور على الفيرتكس بتاعتك اللي هي هتكون هنا. انت عاوز يا مستر الانجل تبقى 115، يبقى 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90
100 110 انا عاوزها 115 يبقى between ال 115 وال 120 وبعدين اشيل البروتراكتور وبعدين اعمل ماتشنج ما بين البوينت دي والفيرتكس بتاعتي. كده انا عملت الانجل بتاعتي اهو. اوكي اللي هي 115. طيب تعال نشوف next question. بيقول لي هنا مديني مودلز، الموديل بتاعتي دي عاوز اعمل الستاندرد فورم والوورد فورم واليونت فورم والاكسباندد فورم. اول حاجه الستاندرد فورم، انا هنا عندي ده بلوك كله كولرد وده بلوك كله كولرد، يبقى دول كده هما بالنسبه لي تو هول بوينت. بعد كده عندي الكولوم ده بالتنث، بس انا عندي كام كولوم؟ هو 1 كولوم يبقى 1 تنثز. طب السكويرز الصغيره دي دي كده السكويرز الصغيره دي هي الهندردز، يبقى 1 2 3 4 5 6 يبقى 6 هندردز. طب انا عاوز الورد فورم يبقى 2 and 16 hundredths. عاوز اليونت فورم يبقى هقول 2 whole and 1 tenths او tenth و 6 hundredths. اوكي بعد كده عندي الاكسباندد فورم يبقى 2 whole plus 0.1 اللي هي التنثز plus 0.06 اللي هي الهندردثs. اوكي بكده نكون عملنا ريفيجن كامله على كل المنهج الخاص ببرايمري 4. اتمنى ان انا اكون وفقت معاكم واكون لميت المنهج معاكم كله. ما تنساش لو عجبك الفيديو تشترك في القناه وتفعل الجرس. اشوفكم في حلقه جديده. Goodbye and good luck.